بسم الله، توكلنا على الله والنبي رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شو تبارك الله، هاد البانيو ديال السايح كيولا، واخا كان الماء ما كاينش وحبسنا عليه الماء، واخا هكاك السراحه راهم جايين. هي شي البقيرات طالعين شبعانين تبارك الله، واخا الدنيا كتبان مكحطه. راهم دازو لداك الكساب ديال محمد داك العجلول. والسلام عليكم خوتي خواتاتي، العائلة ديالنا الثانية، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع صحيحه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. ايوا وشوفوا راس المحاين ديال الحسين. يوسف قالت لك واحد الاخت راه خصك تنقص شوية من تماره وتمشيش تبحر ليك، ولا المهم تروح في شي بلاصة تشد congé. انا كنتبحر. قالت لك خصك تمشي تشد congé. واش المحاين د الحسين غيشد congé؟ ها انتم الجبل اللي خوا ايوب من لهيه هو دابا كيسرحو. ايوا دير الطريق، جيب الله اللي يدير لنا الطريق. هذا ما كان. دابا خواتي العزاز، هذاك الزيتونه مسكينه تخنقت، قوة التراب اللي تخوى عليها بزاف تخنقت وبدات كتصفار. دابا يوسف راه كينفس عليها شوية، كينفس عليها شوية، وفي نفس الوقت دابا داك الدكاكن اللي قديتي لهيها وديك الطوبيه اللي حشيتي تما كلشي ضاعت. وهي الترباني اللي جريتي، وهي التراب اللي جريتي. والله الا انا راني باقا ناعسه في زق، انا راني باقا ناعسه. شوفوا خيتي النص ديال داك التراب جبدوا راه فينا حدا ديك العوشاش. السلام عليكم اخوتي، كيف حالكم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو كما كتشوفوا نهار جديد وفيديو جديد مع عزاز غاليين. دابا التراب هذا هذاك درنا ايوب فين يخوي بعدا باش ما يتوماش بزاف، وحنا عاوتاني حنايا كنحيدوه باش نديرو الطريق عاوتاني من هنا كما اش كيطلع من هنا يا يوسف؟ ما الحيط لهي كيحبس الموتور، كيحبسو في الطريق. وهاد الزيتونات تخنقوهم. تخنقوا بالتراب، خصنا نواطيوهم شوية باش تضربهم شوية الهواء. وباش الناس تبقى تكب عليهم المية مع دابا الصيف كيتجيفوا. دابا تزمتو التراب، تبقى غير شي حاجة قليله اللي بقات لهم فوق غادي الشعابط. غير الشعر الفوقاني هو اللي بقى، اما الجذور كلهم تصاوب. وياه هذاك شعل التليفون. انتم خياتي شوف هاد الطريق هادي راه كانت ملي كيدوز هنا ما ايوب بالبرويطه كانت عريضة، وخواها يوسف كلها خواها تبارك الله ما شاء الله. راه فين وصلت التراب؟ وصلت لعند ديك الكباره دابا. وهذا هاد التراب هذا واش غيتقاد حتى هو؟ انا ما نكذبش عليك كيجيني هادشي مستحيل والله، الا يجيني بزاف ماشي. ايوا العزيز خليكم معانا على الفيديو، لهلا يخطيكم علينا وما تمشيو فين. غادي نشاركوا معاكم النهير ديالنا كيفاش دايز وكيفاش داير، واختكم فاطمة شنو كدير، وخوكم يوسف. ايوا قديتيها قيله شهر ولا شحال باش عاد قديتيها؟ داك التراب اللي خويتي خو عبد الرحيم كامل قديتيه، ودابا عاوتاني هاد التراب اللي خوا ايوب هو كتقادو. ايوا شنو نقول لك، الله يجعل سيدي ربي يعطيك غا صحيحتك يا ربي يا ربي وتسترك. الله قاسم. شوفوا ولينا كنطلعوا على ديك الريبة راها فين هانتوما العزاز. دابا كيما قال لك فطرنا. الحمد لله والشكر لله. يوسف راه تما مازال كيهبط في داك الجبل، وانا جيت لهنايا باش نصب الغدا. خرجت برا خياتي عزيز، خرجتكم برا من ديك الكوزينة. ها انت اختي العزيزة، واحد النهار كنت كنغسل، كان ما كانش الماء خوتي حتى ما نشربو، والله ما كان الماء حتى ما نشربو. وكانت قالت لي واحد الاخت، وكنقتصدوا على الماء، غسلنا خضيره دوزنا عليها شوية. قالت لي واحد الاخت يا داك الماء اللي كتغسلي فيه الخضرة كي داير زعما موسخ. راه اختي ما كانش عندنا الماء، ما كانش عندنا الماء باش نغسلو باش نغسلو الخضرة، باش نشربوا الحال كنغسلو الخضرة. هنايا غادي نصور معكم العزاز هاد النهار ثلاث عيد عاشوراء، وحنايا عندنا يا نهار العيد كنديروا هاد الكعلاطه ولا الدياله ديال الاخر. هذه الدياله ديال عبد الحق ديال سعاد، وهذا خوتي ديالي، وهذه زدت هنا مع واحد شوية ديال اللحم، زيد لهنا انا، وهذه ديال بشرى. بشرى دارتها قداتها ودارتها في الشمس. هنايا عندنا ثلاثة ديال الكعلاطات ولا الديالات، درتهم في اندروم في كوكوط كاملين، غنصبو نصيب واحد. هنا زدت واحد العظيمات ديال اللحم، ها نتوما الحمص وشوية ديال المزاود، درت جوج مزاود وشوية الحمص وهاد الكعلاطات. نقطع عليهم هاد البصلات كبارين. السي يوسف راه مازال في الروينه. من بعد ما قطعنا دوك جوج بصلات كبارين غادي نديرو معلقه كبيرة ديال سكينجبير، باش راكم عارفين كتجي السكسو خاطر ولذيذ. معلقه ديال الابزار باش نديرو خير ربي، كما شفتوا كوكوط راه عامرة تبارك الله. زيد ليا شوية. وهنايا معلقه ديال الخرقوم مليحة. مع دوك الديالات اخوتي فيهم الشحمه و ميدمين، غادي ندير غير مغرفه ديال الزيت. صافي غادي نرد الكوكوط ديالي ان شاء الله يا ربي تقلى. غادي نرد الكوكوط ديالي تقلى وطيب، ومن بعد ما طيب الحمص باش ما يعنزش عاد نحك هاد المطيشه ونزيدها عليه وندوزو الخضرة نقيوها. وخليكم معنا لازم. ها انتم يا خياتي هاد الزويتينه كي كانت مسكينه دابا راه بدات كتبان. الله الا الله يجعل سيدي ربي يعطيك صحيحتك يا يوسف. هاد الزيتون هادو راهم كيدعيو معاك. ها انتم حفر لها بعدا على جدرها، ومازال كما قالك غير شوية بشوية. هذه حتى هي راه بين لها حتى هي على جدرها. هانتوما كتشوفوا زعما حق الله العلي العظيم. واخا نعيا ما نقول لكم راه ما غاديش تصاوبوا، خصكم تكونوا حاضرين وتشوفوا بعينيكم التمارين اللي ضرب يوسف هذا. والطريق راها فين ولات كحزت، يعني زادت حتى لعند العوشش هكاك غادي تهبط على داك ال niveau هذاك كما شفتوا مرة فينا غتهبط على داك ال niveau كلها هكاك غادي تزيد لهيه. وهاد التراب هذا كامل خصو يتحول لتحت. نحسب عبد الرحيم مازال ما دوشش القوادز، وشوية بشوية هاد الزيتونه حتى هي راه مازال مخنوقه، سيسرح عليها حتى هي شوية. الله يا ربي. وكلشي كيجي غير دقه دقه، غير الموت اللي كتجي في خطره. دابا هذه جفلها على جدرها، خوي عليها اميها بدات كتموت ودايره عاطيه مناظر. والله الا الصراحة عاطيه الديكور زوين. وهذه حتى هي مسكينه كانت بدات كتموت، ما بقاتش ديك الخضوريه منعنعه، بحال بدات تصفار تتيبس. داكشي علاش بغى يسرح لها على يحفر لها على جدرها باش يخوي عليهم اميها. مع دابا الحرارة والموت الكحله بنادم كيجي في الحرك لا لا الشجر مسيكين. هاد الدياله هبطات لا هبطات انا ناكلها. شوف شوف انا ناكل غتاكل هاد الشحامي. اوه شوف شوف شوف. كتكون فيها الشحمه بزاف تبارك الله. شتما بزاف. طيب ثلاثة الدوارات، ثلاثة ديال الديالات. هاكا. هذه الديالة ديال عبد الحق. من دارت. ديال عبد الحق. من دارت وصافي. والله الا ديال عبد الحق، والديالة ديال بشرى، ديال ثلاثة درتهم. والديالة ديال الاخر. هادشي مزيان، هادشي مزيان، هادشي الديالة ديالنا. في الرؤية كيبان مزيان، ولكن في الذوق ما نعرف. عرفتي خصك الذوق. غنشوف خاصك الذوق يا يوسف عاد تحكم. غنشوفو لجنة التحكيم. ويلي هاي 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 هاي. قطع بالعافية. عطاني الله الصحة وصافي. طابت تفرقت. درت بحال عطاني الله الصحة في تمارين حلاوة. والله القسم انا خرجت شديت لهم هذاك الطريق بعدا اللي صوبت. داكشي علاش صافي. دابا بقى خصها غير طيب لنا خضيره ونتغداو ان شاء الله يا ربي. سعاد اخوتي ما قلت لكمش، سعاد انا كلفتها هذا النهار، قلت لها اختي ما خصناش الطعام ديال الحانوت، خصنا الطعام ديال اليد. هي كتعرف كيف ديال اليد؟ هاد الحانوت مخدوم بالرجال، باليد الماكل. لا طعام الحمراء زعما، طعام الحمراء صحي. ها انتم خيتي المريقه ديالي كي بقات كي دايرة. شحال ولدي الفلاش؟ ها انتم المريقه كي بقات طايبه بلا ما طايشه. هنا دول مزاود وسميتو اللحيمه طابت، سليتها باش ما تزيدش تهبط. صافي هنايا غادي راكم شفتوا ديك المطيشه. الله يا ربي هادشي معطل مزيان. داك البلاص دابا زدت مطيشه عاد المرقه غتحمر. ها انتم يا عزاز غادي دابا خضيره اخوتي على قد الحال. كما كتعرفوا حنا ماشيين حدا السويقه وما كناش معولين، كنا هادي باغي نديرو صراحة عليها الرفيسه، قالت لك بشرى نديرو عليها الرفيسه، قلت لك كتجيني يدمه بزاف، سكسو حسن. الخضيره ديالي راها مناقيه ومغسوله. الله درنا خيزو على الرام، شوية مع عند بشرى وشوية مع عندي، وقطعين الدعوة وصافي. القريعه حتى هي راه درتها في المليحه وداك الشيء. ها نتوما نديرها غير من الفوق، غتشد لنا شوية الطياب خوتي عزيز، حيت كبيرة شوية شارفه. شارفه شارفه قولي كبيرة وصافي في اللاج، بلا ما تقولي شارفه، ديك اهانه القرعة فهمتيها بزاف. لا اخوتي راه هذا الماء سخون. دابا غادي نسد الكوكوط ديالي ومن بعد ما غطيب غادي نزيدو عليها هاد البطاطا. وخليكم عزيز على الفيديو تنشاركو معكم ديك الساعة ديالنا وتمشيو فين يا عزيز الغالي. اي شهي تبارك الله ما شاء الله. ها انتم الكوكوط اخوتي العزاز ديال تبارك الله جات مضربه. عرفتي راه الشحمه ضربت لها على يلا واخا عاد طفيت عليها. يا لالا وعلى القصعه ديالنا يا اختي. وسكتوا الحبيب وسكتوا، الله يعطيكم الرضا. ها حنا كنصوبوا لكم ما تاكلوا. ها القصيعه ديالنا خوتي، تبارك الله لقيت خاطرهم واجدة، وجدت كلشي واجد. ديري ديك المريقه واقيلا لا هذا الحي الحيمه. مابقاش مازال باقي خير وبركة. تبارك الله جا زوما مالك زيدي زعما خير والبركة، خير والبركة. ها انتم اخوتي دابا هي نسكي بسم الله. مازال عاوتاني ما بقى ما ندير في الخرقوم وهذا ساعة كتجي بيضة. ما طيش حكيت لها 4 القوقات. النهار فاطمة قالت لك والو خصها الطعام ديال الحمراء. اختي لحقاش فيها الشحمه. الطعام ديال الحمراء قلت لها نديرو تيقولوا لها طعام ديال الحانوت ما كيشربش. لا كيجي هما فيهم الزيت والاخر فيهم زيت. واش ديالها عامرة بالزيت. oui ها انت عبرتي كتجي على يدك. امين شنو ولدك؟ انا جايبه لك ولدك، حنا جايبه لكم. هي جايبه لكم. سير ما غير تخلي الناس وراها كافيه. حتى كيشرب هذا بلا زواق بلا نفاق. بلا زواق بلا صافي. عارف احسن دايرة. لا الخضرة بلا ما نزوقو بلا والو. صافي. ديك القصعه بلديه، كلشي بلدي، طعام بلدي، ديالها هي ستهم صافي. عطانا الله الصحة صافي. امين عطانا. ولكن دغيا عاوتاني خوتي 12 وسعاد كانت مشات لشي شغيل. وقلت لها انا صيفط الحانوت سكسو ما لقيتش، قلت لها والو، قلت لها من الخير يعني كون كانت تجي سعاد دغيا. فجات قلت لها سعاد انا مشهيه ديالها طعام حمراء، قالت لي نوضي انا نفتل دغيا وانتي ساعة دغيا دغيا. انا نفتل دغيا وانتي نصبي دغيا ساعة في البلاصة تبارك الله. قالت لها لا يقبض بين يدي المرقه انت كون غاشا شي راجل يهزها، شي راجل يهز. هاك بشرى.